جرس انذار النهارده. نقابه الصيادله بتقول عندنا نقص 1000 دواء، منها ادويه خطيره وهامه. دكتور محمد سعودي وكيل النقابه بيقول ان احنا بعتنا خطابات كثيره لوزاره الصحه على مدى العامين الماضيين بشان نقص 1000 دواء، منها ادويه خطيره هامه وخاصه بمرضى الكبد. وقال ان اسباب هذه الازمه هي سياسه تسعير خاطئه وارتفاع كل مدخلات صناعه الادويه وسوء التوزيع، خاصه ان هناك نواقص متواجده في سلاسل الصيدليات المخالفه للقانون ومش موجوده في الصيدليات العاديه. وقال احنا طالبنا الرئيس عبد الفتاح السيسي بتشريع قانون لانشاء هيئه عليا للدواء تحت رئاسه صيدلي بدرجه وزير، وقدمنا هذا المشروع لتنظيم تلك العمليه. جرس الانذار في الموضوع مش عدد الادويه الناقصه ولا مناشده الرئيس السيسي، لكن النقابه بتبعت بقالها سنتين ومحدش بيرد. الدكتور محمد سعودي وكيل نقابه الصيادله، اهلا وسهلا يا دكتور. اهلا بيك خيري بيه. اهلا يا فندم. دكتور، ايه اغلب انواع هذه الادويه وازاي بقالكم سنتين بتبعتوا نفس المضمون ولا رد؟ والله انت عارف في مصر المشاكل بتاخد طابع تبقى حاجه كرونيك، حاجه مزمنه مش سهله الحل لان الاساس باطل. فلما بتعمل اساس باطل في عدم وجود نظام تسعير صح، في عدم وجود هيئه عليا تجمع كل الجهات الصيدلانيه في منظومه واحده زي ما كل بلاد العالم عامله على فكره. يعني ده مش اختراع مصري، ده المعادل ليها حضرتك اللي هو الFDA الامريكانيه، وفي الصومال وفي الاردن وفي السودان وفي السعوديه. ده بيفيد، اول ما يفيد المواطن المصري. يعني اول واحد مستفيد من ده مواطن مصري بيضمن المواد الخام جايه منين، مراحل التسعير التصنيع المختلفه متراقبه ازاي، المصانع تتعمل ازاي، الصيدليات تتعمل ازاي، التفتيش يكون ازاي، التسعير يكون ازاي، الرقابه ما بعد البيع ومنع حدوث الازمات اللي بيعاني منها المواطن المصري او الصيدلي المصري من نواقص الادويه اللي هي لسه دايناميك متغيره من 600 صنف الى 1000 او 1200 صنف في بعض الاحيان الاخرى. يعني نعم. بتشمل حضرتك مجموعات كبيره من الادويه، اوقات بتشمل عيله كامله من الادويه. يعني فجاه مثلا تلاقي كل مراهم العيون نقصت، كل مراهم العيون نقصت، كل الملينات نقصت. فجاه يضطر المريض انه بدل ما كان هيشتري الدواء الرخيص اللي بينتجه الامن القومي المصري بتاعنا، الدوائي اللي هو قطاع الاعمال والدوله ما بتحسنش اسعارهم خالص، ولسه عندنا علب وشرايط ب60 قرش، بيضطر المواطن المصري مجبرا يشتري البديل الاجنبي او المصنع في شركات استثماريه ب20 و30 جنيه. طب ده عدل؟ لا مش عدل طبعا. يبقى احنا عاوزين بقى ناس تستمع للي فاهمين. احنا ناس نقابيين حضرتك، ايدينا في السوق. احنا مش ضد الدولة، والله ما ضد الدولة، احنا مع الدولة، احنا مصريين وطنيين حتى النخاع او هكذا بندعي. يعني ايدينا في ايدين الدولة عشان نعيد الاتزان تاني للسوق الدوائي المصري، نعيد الفخامة تاني والريادة تاني لمصر في صناعة الدواء. قطاع الاعمال المصري يا خيري بيه بيخسر كل سنة 130 مليون جنيه. طب احنا هنستنى لغايه امتى؟ لغايه ازمه الطاقه؟ يعني زي ما حصل كده ازمه طاقه واضطرت الحكومه مجبره او مضطره ان هي تعدل اسعار البنزين فجاه بين يوم وليله. طب احنا بنقول عايزين نستبق الخطوات، عاوزين صناعات مواد خام دوائيه، عاوزين عداله في توزيع الدواء، عاوزين سياسه تسعير عادله، عاوزين البلد فيها 13000 دواء، واحنا في كل دول العالم الادويه ما بتزيدش عن 5000 ل 7000، وفي 13000 دواء تاني يا خيري بيه منتظرين في طابور التسجيل الطويل عشان ينزلوا ياخدوا فلوس الصيدلي المصري وياخدوا فلوس المواطن المصري بدون اي احتياج طبيعي او حقيقي من للسوق المصري. الحل الان يا دكتور دلوقتي من في يده القرار وياخد قرار بايه؟ قرار انا عاوز اقول بدون مزايده هو قرار سياسي من السيد الرئيس المحترم السيسي. محتاجين قناة سويس جديدة في الدواء، محتاجين نظرة لسوق الدواء، محتاجين اهتمام بصناعة الدواء اللي هي ممكن تبقى تخلي مصر من مصافي الدول اللي بتصدر لأفريقيا والدول العربية. ما ينفعش الأردن تصدر أكتر منا يا خيري بيه، ما ينفعش طبعا. ما ينفعش السعودية تصدر، مع احترامنا طبعا لكل الدول دي، دول عربية شقيقة نفرح لها،
بس ما ينفعش، احنا رواد يا خيري بيه، احنا الاول في كل حاجه يا خيري بيه. الصيادله المصريين في كل دول العالم بما فيهم الدول الاوروبيه والدول الامريكيه ماسكين مصانع وماسكين قيادات عليا وبينجحوا وبيشقوا طريقهم وسط كل المنافسين. الصيدلي المصري انا احتكيت بالصيدلي الاجنبي لقيت نفسي ما يقلش عنه، بالعكس انا لقيت نفسي في بعض الاحيان وكثيرا من احسن منه، بالصيدلي الاوروبي كمان. نعم. كلياتنا كويسه، كلياتنا محترمه، نظره مستقبليه لصناعه الدواء ممكن تكون قاطره ان هي تشد مصر وتشد اقتصاد مصر للامام. نظره من السيد الرئيس المحترم عبد الفتاح السيسي لقطاع الدواء، اولاده الصيادله، نقابه الصيادله في خدمه مصر. هنسير قوافل اغاثه، يمكن ده خارج موضوعنا اسمح لي، تمام. الى محافظات مصر الفقيره. هنسير قوافل بادويه هنجمعها من الشركات مشاركه منا في مشروع قناه السويس الجديد، مشاركه من نقابه صيادله مصر في خدمه المشروع القومي، وامل من ضمن الامال اللي خلقت بعد في وجود الرئيس السيسي ووجود الحكومه الجديده اللي احنا بندعمها كل الدعم. احنا جزء من الحكومه وجزء من منظمات المجتمع المدني، احنا ليس في عداء مع احد، ايدينا ممدوده للجميع. ارجو ان كلامي ده يكون يعني بردا وسلاما وهو طالع من قلبي، ويمكن حضرتك تحس بصدقي او انا بدعي هذا. واصله يا دكتور محمد. بشكرك طيب جدا الدكتور محمد سعودي وكيل نقابه الصيادله. نتمنى ان تكون الرساله قد وصلت الى من يجب ان تصل اليه.